عليكم جيتكم فيديو جديد بالنسبة للموديل ميرشانديزين ونشوفو لو كا دابليكاسيون سويفون. عندنا لو لينيير اوصول نومبر دو نيفو لينيير ديفلوبي لا كونتيتي فوندو شيفر دافير و تو دو مارك. بالنسبة عندنا في لينيير عندنا ا و بي و سي و دي و او. بالنسبة لينيير اوصول 2,3 4 متر 5 متر 3,5 6 متر. Nombre de niveaux 5, 4, 3, 4, 2. Linéaire développée 11,5, 16, 15, 14. بالنسبة quantité فوندي 1200 800 600 9500 350. بالنسبة للشيفر دافير عندنا 15000 32000 26000 18000 20000. بالنسبة للطو د مارك 15% 20% 25% 18% 30%. وعندنا لي توتال بالنسبة لشاك ريفيرونس الأ و البي و السي و الدي و الأو. بالنسبة لا سوليسيون عندنا بالنسبة للينيير ديفلوبي هو كيساوي لنا لينيير أوصول فوا نومبر دو نيفو. بالنسبة لريفيرونس أ عفوا 2,3 فوا 5. ريفيرونس بي 4 متر فوا 4. سي 5 متر فوا 3. دي 3,5 متر فوا 4 و الأو 6 متر فيرغول 2. بالنسبة بورسونتاج ديال الكونتيتي فوندي نشدو ريفيرونس ا 1200 نقسموها على الطوطال ديال كونتيتي فوندي ونضربوها في 100. بالنسبة للبورسونتاج لينيير ديفلوبي نديرو 11.5 نقسموها على 68.5 ونضربوها في 100. بالنسبة للبورسونتاج ديال الشيفر دافير نشدو الشيفر دافير ديال ريفيرونس ا نقسموه على الطوطال ونضربوه في 100. كذلك نكملو هكا بالنسبة لكاع لي ريفيرونس. بالنسبة لا مارج باش نحسبوها غادي نديرو شيفر دافير نضرب في الطو د مارك مقسوم على 100. بالنسبة للبورسونتاج د المارج كنشدو لا مارج نقسموها على الطوطال نضربوها في 100. بالنسبة لانديس دو سونسيبيليتي ديال الكونتيتي فوندي هو كيساوي لنا بورسونتاج ديال الكونتيتي فوندي مقسوم على البورسونتاج ديال لينيير ديفلوبي. بالنسبة لانديس دو سونسيبيليتي د الشيفر دافير كيساوي لنا بورسونتاج ديال الشيفر دافير مقسوم على البورسونتاج لينيير ديفلوبي. بالنسبة لانديس دو سونسيبيليتي د المارج بريد كيساوي لنا البورسونتاج ديال مارج بريد مقسوم على البورسونتاج لينيير ديفلوبي. بالنسبة لي فورميل بالنسبة لهاد تي بي د الميرشانديزين عندنا المارج بريد كتساوي شيفر دافير في الطو د مارك. لينيير ديفلوبي كيساوي لينيير اوصول فوا نومبر دو نيفو. بورسونتاج د المارج بريد كيساوي لنا المارج بريد على التوتال د المارج بريد مضروب في 100. بالنسبة بورسونتاج الشيفر دافير كيساوي لنا الشيفر دافير على التوتال الشيفر دافير مضروب في 100. بورسونتاج المارج بريد كيساوي لنا المارج بريد على التوتال د المارج بريد مضروب في 100. بورسونتاج لينيير ديفلوبي كيساوي لنا لينيير ديفلوبي على التوتال لينيير ديفلوبي مضروب في 100. لانديس دو سونسيبيليتي د كونتيتي فوندي بورسونتاج د كونتيتي فوندي مقسوم على البورسونتاج لينيير ديفلوبي. لانديس دو سونسيبيليتي د شيفر دافير كيساوي لنا بورسونتاج شيفر دافير مقسوم على بورسونتاج لينيير ديفلوبي. لانديس دو سونسيبيليتي د المارج بريد كيساوي لنا بورسونتاج المارج بريد مقسوم على بورسونتاج لينيير ديفلوبي. شيفر دافير كيساوي لنا كونتيتي فوندي فوا البري د الفونت. هكذا كنكون وصلنا لنهاية لهاد الفيديو بالنسبة لتي بي الميرشانديزين ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.